السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. كما كتشوفوا معايا جبت لكم فيديو جديد، فيديو ديال المعقوده. الصراحة كتجي زوينة بزاف، ما فيها لا بيض لا حليب لا حتى شي حاجة من هذا الشيء. وكاين اللي كيدير فيها القشده الطريه. البنات راه ما فيها حتى شي حاجة من هذا الشيء، فقط كنسلقوا البطاطا وكنديروا فيها العطريه كما غادي نوريكم في الفيديو. حنا مولفين كناكلوا المعقوده في المحلات وفي دوك صحاب كاسكروطات، ولكن حنا هاد النهار غادي نوجدوها في الدار بمقادير اللي هي بسيطة، فقط بالبطاطا. ما كانش الدار اللي ما فيهاش البطاطا، كلشي عنده البطاطا في الدار. الصراحة اكله خفيفة وكيبغيوها الدراري الصغار والكبار، كلشي كيبغيها. نقدروا ناكلوها في طبسيل، نقدروا نديروها في ساندويتش، نديروا معاها la sauce ديال المطيشه، نقدروا نديروا معاها سلطة ديال البصله ومطيشه. المهم بقاو معايا تشوفوا الطريقة اللي غادي نصايبوها. اول حاجة البنات غادي نسلقوا البطاطا ديالنا. من بعد ما غادي نسلقوها، ومن الاحسن تسلقوها بها بالقشور ديالها وتقشروها، وغادي ديروها في واحد الجبانيه ولا شي حاجة، طاسه هكا صغيرة ولا اي حاجة. المهم وغادي تربزوها وغادي ديروا عليها العطريه، كلشي العطريه اللي غادي تكون في الدار ديروه، الا الكمون ما ديروهش. وديروا القزبر والمعدنوس تقطعوه رقيق، وديروا الثومه تحكوها كما كتشوفوا معايا في هاد الفيديو. التحميره حتى هي تزيدوها. المهم ديروا العطريه اللي كتخدموا فيها في الكوزينة، كاع العطريه اللي تخدموا فيها غادي ديروها. والثومه غادي تحكوها في واحد الحكاكه رقيقه. وهنا غادي تجيبوا واحد شوية ديال الفرينة وغادي تخففوه بشوية ديال الماء، غادي يجي بحال البغرير، وديروا فيه واحد الساشيه ديال الخميره ديال الحلوة وواحد شوية ديال الخميره ديال العجين غير شوية، ونزيدوا فيه شوية العطريه ونخليوه واحد شوية يخمر، اي واحد شوية، ونخلطوه مزيان. هنايا مع كنخدم بيد وحده وتليفون في يد وحده، وغادي نخلطو مزيان داك الخليط على هذا الشكل هذا. والمهم غادي ندير في هذا الخليط في واحد الحاجة اللي غادي يكون بالامكان ديالي باش نبقى نخدم. هذا الخليط خصو يكون بحال البغرير، ما جاري ما قاصح، خصو يكون معتدل. ملي غادي نديرو فيه دوك الكويرات ما يسيحولناش، خص يهزو معنا هذاك، يهزو معنا داك الخليط. هذاك الخليط خص يكون في ديك الكويرات، خصو يكون شوية ثقيل. المهم البنات كما كتشوفوا معايا غادي نشكلوا كويرات اما بالمعلقه ولا بيدينا. المهم انا بما اني ما عنديش مساعدة في التصوير غادي نخدم غير المعلقة. والمهم ديرونجاني باش نبقى نخدم غير بواحد اليد. ال ring light اللي كنت كنخدم بها تهرست لي كما كتشوفوا معايا البنات. المهم هاد الكويره غادي ديروها في داك الخليط وغادي تهزوها وغادي ديروها في المقله. وغادي نعاودوا لوحده اخرى. وهنا هما الكويرات اللي كورناهم كنديروهم في الطبسيعات نبقاو نخدموا بهم. وهنا بدلت المقله لحقاش هذيك كتلصق لي. صراحة كيجيو زوينين، نقدروا نقدموهم مع la sauce ديال المطيشه، ولا نقدموهم مع سلطة البصله ومطيشه نشلضوهم. الصراحة كيجيو كيحمقوا، كيجيو زوينين بزاف. كنتمنى البنات يعجبكم هذا الفيديو، كنتمنى ديروا لي like الفيديو واشتراك للقناة وشي تعليق يكون محفز، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.